من طريق أبي الحسين السوسنجري في كتاب تحرير التيسير والضرة المضية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما شاء الله.
قل أطيعوا الله والرسول إن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين الله ذرية بعضها من بعض الله سميع عليم إن الله اصطفى
إذ قالت امرأة إني نذرت لك ما في بطني فتقبل الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس
بهذه الكتاب من الجزائر على ابي عبد الله محمد بن احمد المصري على كمال بن فارس